مرحبا شباب، وياكم عبد الهادي مرة ثانية مع طريقة أخرى لنقل الألعاب مال الاكس بوكس من الحاسبة للاكس بوكس بصيغة default XEX. يعني شنو بصيغة default XEX؟ تابعوا وتعرفون. زين شباب، قلت لكم انه لازم تكون عندكم البارتات كلها، زين، مال اللعبة، ماشي؟ يعني انا هسه مثلا عندي Assassin's Creed هاي، زين، 7 بارتات كلها كاملة. افتح part 1، وال USB لازم طبعا يكون موجود عندكم. زين، انتو هسه حاطين USB، تروحون على part 1، تفتحوه، تفوتون على هذا Assassin's Creed Brotherhood، وتفوتون على هذا compressed همينه تفتحوه. بس لما راح يفتح هذا ال compressed راح يقعد يسوي extract حتى ينفتح، ماشي؟ سوى يطول شوي يعني ينفتح، فخلوه. زين شباب، هسه هو كمل. زين، تروحون على هذا AC Brotherhood، كمل extract وفتحها، دوروا على شي اسمه default XEX. هذا اذا لقيتوه ترجعون لل folder نفسه اللي هو هذا، ما طول لقيتوا بيه default XEX، اذا هو هذا اللعبة. زين، شو تسوون؟ تروحون تجيبون ال USB، ماشي، وتجرون ال folder تحطوه بال USB مالتكم. هسه راح يقعد يسوي extract ويسوي move لل USB، ماشي، شغلة تطول. هسه نروح للاكس بوكس. شباب، هسه حطيتوا ال USB بالاكس بوكس، تروحون هسه على XEX menu. لازم يكون عندكم هذا XEX menu. تدوسون RB، راح يطلع لكم ال USB مالتكم اللي تنقلتوا بيه اللعبة، ماشي. بس تدوسون الهواي، تدوسون copy، وراها بالاتجاهات تروحون لل HDD 1 hard drive مالتكم، وراح على content، تفوتون على هذا ال folder ب000، وهم تردون تدوسون Y، تروحون على ال paste وتسوي لها paste، ماشي، لا أكثر ولا أقل. نعم، راح يقعد يسوي moving، ماشي. يا شباب، هسه اللعبة كملت نقل. وين تروحون تلقوها؟ ما تلقوها بال games. زين، هو تطبون لل games بس ما تلقوها هناك. وين راح تلقوها؟ تلقوها بال XEX menu، تروحون هناك. دوسون RB، تروحون على ال hard drive، content، لا بس sorry، content 00، تروحون تدورون عليها على اسم اللعبة هاي Assassin's Creed Brotherhood، وتروحون تدوسون default XEX، تدورون عليه هذا، تدوسون default XEX، اللعبة رأسا راح تشتغل يمكم. اللعبة اشتغلت. شباب، كان وياكم عبد الهادي من قناة عراقي اكس بوكس. أرجو أنه تكونوا استمتعتوا، لا تنسوا like، share and subscribe لل channel. Bye bye.